الاولى كي رحت كنت نكري لوطا شابين، يعني كنت touriste، قعدت اسبوعين ثلاثه. بصح كي رحت باش نقعد عام، يعني كنت باين نشري سياره، قلت نكري غير واحدة normale توصلني فيها la clim. طردقونا طح كيفهم كيما هكا، طردقونا يا جماعه، ما خلصوناش. و en plus صرفت ال ads من جيبي كيما هنا 20000 درهم تقريبا، 4500 5000 دولار تاع ads، يعني راحت تبخرت. يكذب normal غير باش يدير commission تاعه، فاهم؟ كذب تماك شغل. المهم يجبدوا منك دراهم جماعه. ما كاش يتحاسب على جال الكذب، راك فاهمني؟ donc ما كاش ورقة مسينيه ولا كل سيمانه قاعد يقول لنا الخميس جات، الخميس يقول لنا الخميس جات، ثالثة من بعد ولا يرفد، ما تبقاش même pas تشكي به، كنت تشكي به تدخل الحبس. donc الرشوة تما جماعه، الواسطة déjà يسموها واسطه، دايرة كراحه. ما ندير لكم هذا ال chiffre باش نزوخ عليكم جماعه، هاد الدراهم تعبت عليهم. وهذه هي حياة ال entrepreneur، يعني فيها ربح وخساره. السلام عليكم l'équipe، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع راكم bien. جيت نحكي لكم اليوم على دبي parce que شفت بلي la vidéo الاولى جابت succès شباب. donc جاوني بزاف تاع les commentaires تاع الناس العباقرة تاع الانترنت، قال لك انت علاش رحت دبي وكاع على بالنا بلي دبي فيها الهنوده وفيها مبازي غير على العقار وغاليه والى اخره. زعما باينه، حاجة باينه، علاش رحت لتما؟ زعما انا غبي ومع عباقره. OK l'équipe، بغيت نقول لكم بلي الاختلاف بين انسان حازق وانسان ناجح، انسان اللي jamais ما يدير والو في حياته، يعيش 20 30 40 50 60 70 80 90 100 عام بلا ما يدير والو، الانسان ينجح، هي انه الانسان اللي ناجح يتيستي، يشوف، يبغي يروح يشوف بعينيه، فاهمني؟ الانسان الفاشل عبقري ولكن غير في البيت رقاد تاع امه، فهمني؟ ولا تاع ابوه، في ال F2 اللي راهم عايشين فيها 40 واحد، قاعد تما معاهم ويتخيل، يقول لك انا نعرف الامارات، نعرف الامريكان، نعرف اوروبا، نعرف افريقيا، نعرف كاع les continents تاع العالم، نعرفهم غير من البيت تاعي. كما كان نسكر عيني، نغمض عيني ونتخيل روحي في كل انحاء العالم. donc voilà، هذه بين قوسين جماعة قبل ما ندخل في الفيديو. donc لازم دائما تيستو. طبعا ماشي نقول لك روح قيس روحك من الجبل وشوف لا تموت ولا لا. كاين اشياء بديهية طبعا بلا ما نتيستوها، ولكن الانسان كي يسافر ويتعلم ويشوف دائما صوالح جدد، يعني هذه حاجة positive ليه، حاجة شابه بزاف ليه، ويقدر évoluer في حياته بطريقة يعني شابه بزاف. OK، دبي صرفت فيها 100,000 دولار جماعة تقريبا، شوية اكثر شوية اقل، donc بالك 95، بالك 105 تقريبا، المهم ماشي 106، راني نضحك. donc تقريبا صرفت فيها 100,000 دولار، 2.5 ملاير في 4 شهور. OK، donc كانت شوية حماقه من جهتي، وصراحة ما كنتش عارف بلي غادي نصرف كاع كيما هكا، parce que كاين بزاف hidden fees. انا كنت داير تقريبا راح نصرف النص، ولكن مع الحرب خاصة يعني حتى ال billet تاع ال retour جا غالي بزاف، ويعني صرفت هاد الكميه. donc خلينا نشوفوا في رحبه المصاريف اللي درتهم. وهذا الفيديو طبعا مانيش نديرها باش نزوخ عليكم ولا باش نقول لكم بلي صرفت بزاف دراهم، ولكن هذا الفيديو للمستثمرين، les jeunes اللي كيفي ولا les moins jeunes، الناس الكبار الصغار اللي راهم باين يروحوا للامارات، باين يروحوا للخليج، même si ماشي كاع وقتها دروك راه كاين حرب، حرب زادت طردقت، ولكن الناس اللي باغي تروح تانفيستي في الخليج مثلا، donc لازم تعرفوا تقريبا les prix فاش راهم يدوروا. نعطيكم l'expérience تاعي. كاين ناس، انا نعرف كاين ناس غادي يقولوا لي الامارات ماشي غالية كيما هكا، حنا رانا عايشين تما بزوج دورو. donc بين قوسين انا ما كنتش عايش في partition، ما كنتش وحدي، كنت يعني مع افراد العائلة تاعي، donc ما كنتش وحدي وكنت مقلش روحي شوية. OK، ما رحتش دبي باش نتميزر، sinon نقعد هنا نتميزر هنا، راك فاهمني؟ donc رحت لتما كمستثمر، ما رحتش نحوس على خدمه، ما رحتش يعني كموظف، رحت كمستثمر. طبعا ماشي نقول لك بلي عشت اللوكس، يعني انا ماشي بيل جيتس، pas pour le moment. donc عشت على حسابي. donc ال budget، même si ال budget كيما قلت لك دفق بزاف على اش كنت حاسب، كبر بزاف خرج على السيطره، شغل ولا يعني ولا incontrôlable. donc voilà، باش نعمر غير l'écran. hop، donc غادي نبداو ب les frais جماعه، غادي نحسب لكم بالدرهم باه نروحو نكونفيرتوها للدولار. donc ال housing ولا ال house، الدار اللي بديت بها، parce que بديت من الاغلى للارخص. donc بديت بالدار، الدار تقريبا كريتها 170,000 درهم للعام، وكان ما قعدتش عام. Donc ال contrat كان 170 الف درهم plus des frais, plus 13e mois تعطيه l'agence, ال agency, ال real estate agency. Donc الدار هي كانت budget كاع الكبير. 170 الف درهم شحال تجيب؟ بالك تجي مليار تقريبا. دوك نحسبوها نيشان، كنا نقسموها على 3.7 تقريبا، 45 ألف دولار في 200 وشحال هاد 45، مليار و100 تقريبا. Donc الدار جماعة كانت أغلى حاجة اللي صرفت فيها. وديت يعني فيلا صغيرة، تقدرش تسميها فيلا، هي vraiment صغيرة بصح شابة، فيها les parcs وكاع. كاين واحد deux ولا trois parcs حداها، ولكن صغيرة بزاف. كي نقول لك صغيرة، فيها زوج بيوت فوق، تحت فيها صالون صغير لاصق مع cuisine، وفيها petite cour. Donc عباك قعدت نحوس في الانترنت حتى لقيتها، لقيت لا هذه هي، هذه exactement la villa اللي كنت فيها. وهادو les meubles كنت شاريهم انا اللي شريت. هادو les meubles عطاوها لي non meublés، même هاد ال rideau انا لصقته بيدي à peu près. ثم ديال الفيلا اللي كنت كاريها يا جماعه لقيتها هنا في ال Property Finder. هذا ال parc اللي كان حدايا، طلع عليه. انا كنت نتقهوى الصباح. هاد la cour هذا مولاها شيعي لبناني، ماشي لبناني، عراقي، عراقي شيعي. كان داير هنا واحد الصوالح يا علي ويا حسن، قلعتهم، مش عارف تاع الشرك، شركيات. هذا bon كيما قلت لك l'état تاعها زعما الفيلا قديمه شويه. هادو les meubles انا شريتهم من دانوب، الناس يعرفوهم، Danube Homes. Donc هذه هي الفيلا اللي كنت عايش فيها يا جماعه. ولكن ما رجعليش même pas les واسمهم. Donc جماعه ما رجعليش même pas ال mobilier تاعي. ما غاديش ندخل في les détails، ولكن يعني واحد problème في دبي c'est que كاع الناس يحوسوا يدو غير الدراهم، يحوسوا يدو الدراهم ليهم ليهم ليهم. Donc ما تفاهمناش، كان الحرب، القصف، الطيارات فوق راسي. Donc ما خممتش في les meubles جماعه، كنت نخمم غير كيفاش نسلك روحي والعائله تاعي. Donc هناك تشوف باللي ال prix طاح من 170 الف ل 155 الف على جال الحرب، la demande نقصت شويه. Donc voilà الدار. وثاني داير ال contrat هنا جماعه، الناس اللي يقول لك راهي كذبونا، نعرفكم، نعرفكم bien bien كاع. Donc voilà ال contrat جماعه، نعرف بلي كاين بزاف ناس موسوسين يقول لك راك تكذبوا كاع. Voilà ال contrat تاع دبي كي يجي داير، صح درك شي صوالح The Springs. هادي l'adresse تاعي، تشوف 170 الف، deposit 8500 الى اخره. Donc هذه الاولى، الدار هي اغلى حاجه تقدر تكريها تما. Bon طبعا انا ديت two bedrooms، الاغلبيه تاع الناس يدو ستوديو ولا يدو، ça dépend، كاين يدي master bedroom، مش عارف même pas كيسموهم، partition master room ولا master bedroom. Donc السكن هو اللي ياكل لك ال budget كبير. L'immigration جاتني بزاف، جاتني يعني بقرا وبنتها كما يقولوا. علاش؟ Parce que كي تكون investisseur جماعه ما يحشوها لكمش les employeurs، يقول لك رخيصه كاع، ماشي رخيصه كاع. فيها security deposit لما نشغلت 5000 درهم ولا 10000، والله ماني عاقل. فيها بزاف تاع les frais، فيها deposit يعني تحطها، لحد الان مازال ما récupérيت deposit. Donc كيما قلت لك، كي جيت ن récupérer قالوا لي بلي لازم تخرج من الدوله تعاود تدخل. قلت لهم ان شاء الله ان شاء الله. كنا عاد ندخل، فاهم، كان القصف هذاك الوقت كل دقيقه، ماشي كل دقيقه، تقريبا عده مرات في اليوم، باش ما نزيدش فيها، ما نزيدش عليها. Donc ال immigration انا قامت لها تقريبا 15000 دولار اللي هي بالميز 60000 درهم. ال tickets قاموا لي غاليين بزاف parce que les vols تاع ال retour كانوا واحد الاسعار خياليه. OK، الاول اسبوع تاع الحرب، parce que ما كانش كاين كاع les vols، كاع الناس كانت زادمه على عمان. لازم تعرفوا باللي ال période اللي كنت فيها كي قلعت الحرب قعدت واحد ال5 ايام ولا 6 باش ندخل لعمان. OK، كان خاصنا واحد les visas تاع عمان. Donc le temps يعطونا الفيزا، حنا demandينا الفيزا واحد deuxième ولا troisième jour تاع الحرب، قعد واحد 2 ولا 3 jours. Donc دخلونا les visas واحد السيمانه مور الحرب. واش صرا؟ C'est que les vols هذاك الوقت يعني طردقوا في les prix، حنا ما كناش شخص واحد. Donc déjà ال vol تاع aller كان business class، في ال retour annulيت هذاك ال vol وزدت خلصت vol يعني كان غالي بزاف. Les restaurants جماعه، الفيديو الاولى كي حكيت لكم على القهاوي كنتوا تضحكوا عليا، تقولي راك تهضر على القهوه بزاف. Donc جماعه كنا نحكوا في كاع la restauration. يعني الاسعار تاع دبي من اغلى اسعار العالم، غالية حتى على الامريكان و l'Europe. Donc الماكلة بروحها غاليه، و les restaurants يعني غاليين بزاف، ديليفري تاني غالي، كلشي غالي. Donc كاين الناس اللي يروحوا les supermarchés رخاص كيما Viva مثلا، Viva VIVA. Donc ولكن رحت تما شريت خطره الماكله، يعني راج وليت نشري من كارفور عادي. Mais la meilleure supermarché اللي تقدر، la meilleure bouffe اللي تقدر تشريها تما هي تاع Carrefour. OK، donc ال food and restaurant تقريبا 40,000. Donc جماعه، ال licenses لازم تعرف بلي اول ما فتحت شركه، ما فتحت شركة وحدي. اول ما فتحت شركة يعني كنت رحت قبل هذه المرة في 2025، 24 وغيرها، 2024 رحت، من بعد بداية 2025 فتحت اول شركة تاعي مع الشركاء تاعي des Algériens عايشين تما. Donc كنا ثلاثة شركاء، انا وزوج واحد اخرين. المشكلة c'est que تسكامينا، OK، تسكامينا كيما بزاف تاع الناس تسكاماو، بزاف تاع les Algériens تسكاماو مع بهذه الطريقه، وتسكامينا directement من الدوله، من الامارة تاع الشارقه. Donc scam داير راسها جماعه، بصح scam بواحد الطريقة ملتويه. OK، donc نفهمكم نقطة بنقطه، قعدوا معايا في la vidéo. ما تنساش اذا راك باغي تشوف plus de vidéos كيما هكا، ما تنساش t'abonner، خلي commentaire، دير j'aime، ودخل في Skool community تاعت، راح تلقى يعني community وراح نحكي عليها على ال business، وراني ندير فيها des lives يعني اسبوعيا. اذا راك باغي vraiment تتعلم ال business على الاصول تاعو، وراك باغي تتعلم يعني la vraie façon باش دير business في الجزائر، دخل تحت في Skool community، راح تلقى يعني groupe شباب بزاف وين راه كاين des lives اسبوعيا، وما تراطيش. هذه هي. نكملك في ال sujet. ال licence الاولى اللي درناها هي normalement دير 5000 درهم. OK، تبع معايا مليح. ولكن احنا فتنا على business setup اللي تقريبا يعني قامت لها ثلاث اضعاف هذاك ال prix، تقريبا 15000. OK، donc هذاك ال business setup déjà دا معانا 10000، اللي هي يعني قيمة كبيرة بزاف. كانت واحد المدامه اوكرانيه مش راك فاهم، انا كي شفتها زعما ما ارتحتلهاش، ولكن الصديق تاعي هذاك الشريك تاعي هبلني، قال لي راني هنا في دبي في 9 سنين، why not؟ صرات كيما هكا، هذا هو مكتوبنا، فاهم. Donc الحشوه فاش صرات، c'est que داونا الدراهم، دفعنا الدراهم تاعنا باش نديرو licence في business setup، درنا ال virement تاعنا، ضربت بضعة ايام، 3 ولا 4 jours، قال لك جاكم رفض من تما، من الحكومة تاعهم، على ال establishment card. OK، establishment card ما بغاش تخرج لنا. كما قلت لكم دفعنا على الشارقه، ما بغيناش ندفعوا على دبي، parce que الشاشة قالوا لي الشارقة ولا الشمس، الشمس free zone ارخص. OK، ارخص، why not؟ اذا ارخص وغير كيف كيف. Est-ce que سقسينا est-ce que تقدر تخدم بها في دبي؟ Oui، قال لك تقدر تخدم فيها في كل العالم، free zone الى اخره، منطقة حره. Donc عطاونا ال compte bancaire، عطاونا كل شيء، كرينا un compte في la banque هذيك Wio، déjà c'est une banque يعني à peu près banque digitale، ولكن ما عطاوناش establishment card. كي سقسيناهم قال لك قالوا لي ما قالوا لنا والو، كل واحد شا قالنا. كاين قال لك parce que des Algériens، شغل ما officiellement ما عطاوناش الجواب، ما يعطوكش la raison. كي قعدنا نسقسو هاك وهاك، قال لك parce que نتوما des Algériens. OK، من بعد قالوا لي انا عندي passeport اوروبي، قالوا لي بالك دير problème في اوروبا. قلت لهم ماني حتى كي نروح لاوروبا باش ندير problème بروحي، مانيش نروح بزاف زعما. Donc كل خطره يحصلوا في حاجة كيما هكا باش يتهربوا من scam. كي عاود قاعد نسقسي صحابي هاد الخطره، ça fait quelques mois، بالك واحد شهر ونص ولا quelques semaines، قالوا لي باللي حتى حنا صرنا la même chose صرات معنا، وين دفعنا ال dossier تاعنا، عطاونا ال compte bancaire، ولكن ما عطاوناش establishment card. Establishment card، باش يكون على علمكم، هي la carte اللي تقدر تخرج بها les visas تاعك وتاع الخدامين. وكاين واحد الزاوية يعني منطقيه، c'est vrai كاين بزاف تاع عرب، ماشي غير les Algériens، بزاف تاع عرب، حتى هنوده وباكستان وكاع، يعني ناس من العالم الثالث، بالك حتى اوروبيين، مانيش عارف، مانيش sûr، اللي يستعملوا هاد ال business model باش يولي يبيعوا الاقامات. شو الناس اللي يجي يقول لك راك باغي تطلع الامارات ولا دبي ولا نبيع لك اقامه؟ هذا هو ال système. يكريو يعني شركة هكذا وهميه، وهمية عفوا، شركة وهميه، يقول لك باللي voilà انا نديرو marketing ولا نديرو شركة تاع بنتوره ولا تاع اي حاجه، ويبداو يدخلوا الناس. مثلا اذا يقام لهم بنادم، مش عارف انا، let's say $3000، يقام لهم 3000 دولار، هما شي يديروا؟ They take like the double of that amount. يشارجوك مثلا 6000، يدو 3000 ليهم، 3000، حاجة كيما هكا، okay. انا مانيش داخل في هذا ال trafic، ولكن سمعت بها. donc لهذا السبب، زعما على هذه la raison، قال لك ما نعطوكمش l'établissement. ماشي قالوها لنا direct كيما قلت لك، ولكن استنتجناها parce que صرات مع بزاف تاع الناس. ولكن علاش قلت لكم بلي هذا scam؟ parce que كون جات زعما دعوه نظيفة ونقيه وفي بلاد يعني اللي respecter روحو، من البداية يقول لك: اسيدي دفع ال dossier تاعك، عندك des frais non remboursables بكش 50، 100، 200 دولار، و au cas où كاين رفض اسيدي ما ندولكش 100 مليونك، فهمني؟ هذه هي scam. سكامينا شحال من طريقه. المهم تما كي ما عطاوناش establishment card، دخلت حتى هنا ال bribes، دفعنا رشوه. هذه ما نقولهاش في فيديو، بصح ماشي انا دفعتها، غادي نقولوا والله ما انا دفعتها جماعه، اقسم بالله. واحد من الاصدقاء تاعنا دفع رشوه، قال لي هذا واسطه، هذا يدور مع الشيوخ. جبدنا التليفون تاعه كيما هكا، هيا زعما يدور مع الشيوخ، بلا ما نذكر اسماواتهم. هيا قال لك: صاي انا نريقل لكم واظبطكم، كيما يقول لك. هيا داو 1000 دولار، فايت 1000 دولار، وما داروا والو. كل سيمانه قاعد يقولنا الخميس جاي، الخميس جاي، يقولنا الخميس جاي، ثالث من بعد ولا يرفد. ما تبقاش même pas تشكي به، كنت تشكي به تدخل الحبس، okay. donc الرشوة تما جماعه، الواسطة déjà يسموها واسطه، دايرة كراحه شغل. Même هنا الجزائر، ماشي يقول لك بلي هنا زعما كيما قلت لك Switzerland. حنا تاني زعما الحكومة القديمة تاعنا نصمروا في الحبس، زعما نهضروا الصح، من الاخ الرئيس وهو حنا تاني l'Afrique و tiers-monde كاع. ولكن حنا الاختلاف بين الجزائر وبلدان الخليج هادو c'est que حنا نستعرفوا بالحراك، نستعرفوا بلي كان كاين فساد، نستعرفوا بلي كان كاين عصابه، ومازال كاين فساد حد الان. وانا مانيش هنا باش نشيت ولا زعما هكا حمبوك وكاع. انا مانيش هنا، انا ماشي شكام، زعما انا انسان libre، entrepreneur libre، عندي des principes، عندي des valeurs، I respect myself، okay guys. ثم عندي احترام الروحي، ولكن نبغي بلادي ونبغي بلادي تكون غاية ونستعرف. même كون كان صوالح ماشي ملاح بزاف في بلادي نقولها لكم. ثم حنا نقول حنا جزائري على باله باللي عايش في tiers-monde، ولكن الاختلاف مع الامارات حتى تما يعني c'est vrai كاين les tours وكاين دراهم وكاين الناس يدخلوا دراهم كل العالم، ولكن يبقى حتى هو tiers-monde، عالم ثالث. ماذا ما يحشوها لكم جماعه، عالم ثالث فيه الرشوة ومعمر الرشوة وما كاش قانون، وتهضر يرفدوك في الحبس، يقيسوك في الحبس، الناس تخاف تهضر. زعما انا حياتي مانيش داير نولي تما، سما نهضر كيما نبغي. شغل كنت مكبوت هكا طرطقت، راك فاهمني؟ parce que كون ماشي الحرب بالك، كون ماشي هذيك تاع هذيك يعني النحره تاع الحرب، بالك ما نديرش هادو les vidéos. ولكن زعما tellement حسيت روحي شوية تما مكبوت، كيما قلت لك، ماشي مكبوت جنسيا، انا مكبوت حربيا. ثم دوك راني نخرج في القيح اللي كان داخل، شوف كيما ديك الحبة اللي تزير هكا، تزيد تزيد، من بعد يطرطق القيح. donc هادي يا جماعه، تسمى دفعنا واسطه، الواسطة تما دايرة كرا. دوك نحكي لكم عده طرق اللي تسكامينا بها، يعني ما شاء الله عندي ما نحكي لكم في scam. Les restaurants كيما قلت لكم غاليين. Bon حنا هادو 40000 درهم في 4 شهور، تقريبا 10000 درهم في الشهر، يعني ما يقارب 50 مليون تاع ماكله في الشهر. نعم صديقي، ولكن ما كنتش وحدي، كنا عدة أشخاص وكنا نخرجوا بزاف ويعني نتقهوى برا، و même des fois كنت نعرض ناس، كنت نعرض des clients، ولا كان يبان لي هذاك الوقت بلي c'était des clients. Donc كيما قلت لك عرضت بزاف تاع les clients تما والاصدقاء، وكنت ناكل برا ونتعشى برا ونخرجوا من الجيم ناكلوا ستاك وكاع. سما ما كنتش نحسب بالك، انا مانيش موالف Apple Pay. حنا les Algériens ماشي موالفين بزاف Apple Pay، ولينا غير طن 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 طن، ايا ما تحسش بيها. ماشي كيما يكون عندك باكو تاع دراهم لاستيك، كي طرطق اللاستيك طح، فاهم؟ قال باكو تاع 10 ملايين ولا، فاهم؟ طرطق اللاستيك تحس بلي دراهمك هكا توشي هكا، اور رب وراهم دراهم. تاع Apple Pay شغل حشوه، طن طن، thank you sir، thank you sir. هذوك فيليبينيات، good morning sir، فاهمني؟ Hello sir، how are you؟ Good، happy Valentine sir، راك فاهمني؟ ايوا دراما يروحوا، okay. على قلت happy Valentine مش عارف. Donc licenses كيما قلت لك 15000 راحت في الشمس، normalement خلصوا 5000، و même هذيك ما استفاديناش منها. من بعد انا كنت باين نروح نسكن تما، كيما قلت لك كنت باين نفوت عام، le but c'était نفوت عام، 1 year، 12 months. سما j'étais obligé نعاود نحل license واحدة اخرى. Donc déjà الاولى، ما نكذبش عليكم، الاولى كي كنت مع الشركاء ال business كان يدور شويه، باش نصارحكم، كنا ندوروا هذيك طيح لي في الشهر تقريبا 12000 درهم فايده ليا. ثم الحمد لله زعما رجعنا ال prix تاع ال license، رجعته تقريبا في شهر. يعني دورنا واحد 6 شهور 7 شهور حنا ندوروا دراهم، يعني it was good. كان عندنا clients même شاشرة، يعني ما بنخاف عليهم كما يقول، كانوا جايبينهم. Mais كي عاد حليت وحدي، يعني نغبنت بزاف باش نصارحكم، parce que كنت تما sur place وكان خصني نديكوفري كاع العقليه. هما شاشره يعني قدم عليا تما، يعرفوا العقليه، même هما كانوا well connected كما يقول لك. انا كي رحت لتما يعني قعدت نتخبط وقدرت des clients طردقوني. كنت نخدم مع مستشفى يسموه مستشفى الفقيه، ها كنت نحوس عليه، مستشفى الفقيه، يعني من اوسخ المستشفيات في العالم. C'est vrai شباب مطرطق. باك ندير لكم شوية B-rolls. يعني خلعت، دخلت بيانو منا كل شيء يتمشى bien. درت contrat معاهم جماعه، سينيت contrat مع مستشفى الرباني، مستشفى ملك تاع السعوديين، كانوا يقولوا باللي تاع عائلة بن سلمان. I don't know، مانيش sûr. تقدروا تحوسوا نتوما، قولوا لي في les commentaires كاينه منها ولا لا. طردقونا طح كفاهم كيما هكا، طردقونا يا جماعه، ما خلصوناش. و en plus صرفت ال ads من جيبي كيما هنا، 20,000 درهم تقريبا، 4500 5000 دولار تاع ads، يعني راحت تبخرت، parce que كنا نصرفونا. قلت impossible، يعني هادو الناس يطردقوني، هادو مستشفى. وسينيت معاهم contrat وتلاقيت مع la direction تاعهم وطلعت البيرو وحطيت الكارطه تاعي و les Allemands يدوروا تما والخليجيين والواطا الشابين وكاع. مستشفى الفقيه معروف جماعه، ولكن طردقونا، دخلوني في واحد les groupes واتساب، ما عطاناش، ما بغاوش même pas نخدموا بال CRM جماعه. قلت لهم بصح انا نعطيكم CRM من عندي. لا، قالوا لي مازال ما نديرو CRM. بصح قلت لا، ما نديرش CRM رباني، jamais باش خدمة تندار بلا CRM. Bon، كنت ندير لهم la pub جماعه، الناس ما على بالهمش، كنت ندير la pub، كنت باين تيستي ب 5000 دولار. قلت هادو باينة سبيطار كبير و c'est vrai زعما تمشات نوعا ما la pub. يعني في ال premier test ما خرجناش négatif، ما خرجناش même pas break even، خرجنا رابحين. يعني في ال test في الاسابيع الاولى حتى الاشهر الاولى، واحد 2 mois et demi، 3 mois انا نتيستي معاهم، يعني كانت bien. ولكن كما قلت لك ريفيزو باش نخدموا بال CRM. كان عندهم groupe واتساب، groupe الخدامين تاعهم كاع هنوده ولا مصريين، مع كل احتراماتي للهنود والمصريين، ولكن يعني كانوا يعني شوية ماشي sérieux. يعني داير واحد كان داير تصويره تاع ناروتو photo profil تاع واتساب، راك فاهم، زعما it wasn't serious، ما كانش قد الطموحات تاعي. من بعد وليت نعطيهم، نجيب لهم des clients ما يماركوهمش، من بعد carrément ولاو يكذبوا عليا. نهضر مع ال client يقول لي جيت، نهضر معاهم يقول لي لا ما جاش، ولا يقول لي جا وما خلصش، يقول انا خلصت. سما ولات كيما هكا، يعني كذب كذب علني. بعد طوعوني باش عطاوني زوج دورو، يعني ما عطاونيش même pas 10% تاع ال ad، donc انوليت. ثم تما بديت نعرف باللي بديت نسمع ثاني واحد القصص تاع اطباء و les dentistes والناس تما، يعني يدفعوا بعضهم بعض للشرع. سقسوا الناس اللي عايشين تما les honnêtes، يحكوا لكم باللي ما كاش واحد ماشي دافع واحد في الشرع، ما كاش واحد مفوت اكثر من عامين ثلاثة اربعة تما ما يكونش دافع واحد في الشرع ولا دافعين ولا واحد دافع هو في الشرع. Donc ما قدرتش يعني نتاقلم مع هاد ال situation. انا جاي الدنيا هانيه اخويا، انا ما رحتش تما باش نقعد ندابز ونروح المحاكم وكاع، فاهمني. Donc تاني صرفت على ال part time VAs، virtual assistants and freelancers، 25K، 24، I'm sorry، 24 AED، K AED، okay، parce que خدمتهم، يعني خدمت ناس تقريبا 3 شهور 4 شهور، بس ما طاحت لي هذه الحسبه. ال furniture اي نضحككم، نهار اللي كومونديت عند دانوب هوم، même si من بعد الناس قالوا لي ما تكومونديش تما مشكل، ما كانش على بالي. كومونديت، كتبت هكا furniture، خرجوا لي هما. Furniture هي الاثاث كيما يقول، اساس مش كيقولها، كيما هكا بيرو، طابله، كرسي، fauteuil، canapé، parce que الدار ديتها فارغة كيما يقول لك، خاويه. Donc شا درت؟ كومونديت كيما هكا وليفراوني بالحد في The Springs. تقدر تدخل في Google Map، كتب The Springs دبي، حدا Emirate Hills، حدايا كانوا يلعبوا الجولف. دوك ندير لكم B-rolls جماعه، طح يضربوا البوك، des fois كنت نروح هكا نشعل كارو هكا نقعد نشوف فيهم، طح يديروا كيما هكا، يقعدوا يشوفوا. زعما it was tripping، زعما it was worth the energy، فاهمني. سما ما ضيعتش وقتي، ما ضيعتش ال energy تاعي بزاف، يعني تعلمت بزاف صوالح. Donc كيما قلت لك في هذيك الحومه The Springs باش يدخلوا. ال livreur باش يدخل عندك الكاميون تاع livraison ما يدخلش بالحد، وانا كنت تقريبا بايت في الارض. والله جماعه، شريت هذوك المطرح gonflable، واحد زوج ولا هكا كبار، ورقدنا فوقهم كاع. قلت ça y est، غدوه غادي نتليفرا، معليش نصبروا، parce que كنت مديميناجي، كنت في اوتيل. المهم عاود جاو الناس اللي كانوا معاه، donc قعدنا في هذاك المطرح ونقارو في la livraison. OK، غدوه غادي تجي la livraison، parce que خاصني ناكتيفي الماء والضوء والديوا وصوالح، فيها تخرويد. même ديوا تاكتيفي عند agence privée ماشي étatique، سما تخلط. انا براهيم ما فهمت والو. كي جا ال livreur خوتي، واش صرا؟ قال لك ممنوع تفوت تليفري نهار الحد، ممنوع هكا قانون، اي يو كانات جو. كاين واحد، I think he was from Nigeria، يهضر كيما هكا: "Hey، how are you my friend؟ I am very happy today. اي اما اي اي waka waka، اي اي waka waka، اي اي زامبينا مينا افريكا." شا 9 ايام وانا راقد فوق هذاك المطرح. OK، كل يوم يقولوا لي ما غاد عاد ما stock، عاد livraison ما خرجتش، عاد livraison. عباك it was like pain in the ass، راقدين في الارض، فاهمني؟ Donc parce que طمعوني، خطره يقول لك يومين ثلاثه، نعاود نبغي نروح l'hôtel وانا مكاري دار، يعني بقرة وبنتها. تسمى قلت جات شغل par fierté، ما بغيتش نروح l'hôtel. قلت رباني يعني راني كاري دار، نعاود نخلص l'hôtel، تسمى انا ماشي ايلون ماسك، راك فاهمني؟ ما نقدرش نكون يعني ما نقدرش نبدل الدراهم كيما هكا. هي قلت ça y est، باينة بلي غدوه غادي يجوا. نعيط لهم في التليفون، نعيط لهم، يقول لي راه جاي، عاد يقول لي ما يقدرش يجي. تسمى قعدنا 9 ايام كيما هكا تقريبا ولا 8 ايام، لا طابله لا اي حاجه. يعني مزيان les machines à laver والفريغويات وكاع كانوا يعني ليفراوهم، parce que شريتهم بلاصة واحدة اخرى. المهم ما غاديش نحكي لكم حياتي بزاف اكثر من هاك. Donc ال fourniture يعني قامت لي بهذا ال prix. ال nanny، OK، كانت عندنا تاني nanny اللي هي تقريبا femme de ménage كيما نقولوا حنا. Donc ال nanny تاني كانت 3500 درهم في الشهر، يعني ما يقارب 1000 دولار غير nanny. OK، ولكن بلا nanny يعني صعب كي يكون عندك عائلة وكاع ويكون اطفال في الدار وكاع، يعني صعب جدا انك تقعد بلا nanny، parce que ما كانش فاميليا تما، ماشي كيما هنا، ما كانش الخالات والعمات الى اخره. Driving license، الحشوه الكبيرة كانت هنا يا جماعه. كي رحت لل driving license، طرطقت لهم permis تاعي algérien، كان vrai قديم، vrai مقطع. واش قالوا لي؟ قالوا لي راح، كان حكى معايا واحد مصري، يا استاذ يا باشا يا جدع، قال لي غادي تدفع اليوم ال dossier تاعك، غادي نديرو لك VIP plus plus plus، مش عارف يسموها VIP gold platinum، حاجة كيما هكا. قال لي من السيمانة يكون عندك الرخصة تكون عند بتاعتك تكون عندك. قلت له oh bien. و en plus هاد ال driving school كانت semi governmental، I think semi gouvernemental، يعني نص تابعه للدولة نص privé، هكا فهمتها. قلت impossible زعما يترشقوا. دفعت ال VIP plus 10000 درهم، parce que كان غادي يموت لي ال permis، وقالوا لي زعما كنت تسوق بلا permis فيها حبس ومش عارف فيها. ثم ستريسيت شويه، كنت على جديد، ما كنتش على بالي بلي النص تاع الناس يسوقوا بلا permis تما. المهم دفعت ال VIP تاعي، permis VIP، وقعدت 3 شهور باش ديته. قعدت شهرين ونص، ما قعدتش سيمانه اخوتي. سما كذب عليهم، كذب normal غير باش يدير commission تاعه، فاهم؟ كذب تماك شغل. المهم يجبدوا منك دراهم جماعه. ما كاش اللي يتحاسب على جال الكذب، راك فاهمني؟ Donc ما كاش ورقة مسينيه ولا هكا مصور واحد بكاميرا ولا الكذب، يعني اي واحد يكذب عليك يخدم في ما مش باين نقبح بزاف، صح كاع الناس تكذب. Car rentals، تما كنت كاري واحد الوطا يعني عاديين، كنت داسيا وكاع، ما نكذبش عليك. الاولى كي رحت كنت نكري الوطا شابين، يعني كنت touriste، قعدت اسبوعين ثلاثه. بصح كي رحت باش نقعد عام، يعني كنت باين نشري سياره، قلت نكري غير واحدة normale توصلني فيها la clim. ثم كنت نكري سيارات يعني عاديين. ال fines معنا ما يعني كنت عادة جديد، ثم ارتكبت بزاف تاع الاخطاء. حرقت رادارات بلا ما نديرها بالعاني. كل رادار تقريبا 600 ولا 700 درهم، plus هذوك تاع les fines تاع ال parking اللي بغيت تنسى دير l'application تاع ال parking. ال gym. 1000 درهم fines، 5000 درهم. Donc voilà جماعه، كنا نحسبوهم كاع. Donc جماعه، درت ال total كاع دروك، طاحت لي تقريبا 412، 412 الف درهم divisé par، voilà، شحال يدير؟ 3.7، تقريبا 100، 111 الف. Okay guys، سما مانيش ندير لكم هذا ال chiffre باش نزوخ عليكم جماعه، هاد الدراهم تعبت عليهم وهذه هي حياة ال entrepreneur، يعني فيها ربح وخساره. ماناش نخدموا des fonctionnaires، ماناش نخدموا employees، we are building companies. سما فيها الربح وفيها الخساره الدنيا هذه هي. Donc هذا الفيديو بغيت نديرها غير باش نحذر الناس اللي يبغوا يروحوا لتما وما على بالهمش باللي it's a trap، كان c'est un piège. الحمد لله يعني قدرت ن rebondisser parce que كنت نخدم 12، 13، 14 ساعة في النهار parce que كنت نصرف بزاف، ما كنتش نحرم روحي في الحق، يعني ما كنتش نجوع روحي، ولكن كنت نخدم بزاف باش ن récupérer. تسمى كيما قلت لك، خدمت مع داك السبيطار الفقيه، درت ال maximum تاعي، كنت نروح صورت les vidéos تما ودرت ال ads وبديت لهم funnels وجبت les clients. كنا نديرو même حنا كنا نديرو يعني ال follow-up مع les clients، مع les patients plutôt، with the patients تاع ال hospital هذاك وكاع كيما هكا. يعني دبي مدينة شغل فيها واحد ال vacuum هكا، في واحد العفسة تجبد الهواء، يعني 100 دورو تحط 100 دورو ولا 1000 كلشي، تحط 100 مليون، تحط مليار، كلشي يروح. Donc جماعه، دراهمك يروحوا بسرعة فائقة جدا، والفرص ماشي كما يهضروا عليهم جماعه. وطبعا كاين فرص، كاين ناس نجحت، ولكن انا شخصيا ما نكذبش عليكم، ما شفتش الناس اللي نجحت بهذاك النجاح. عندي اصدقاء ناجحين في الجزائر يعني بزاف اكثر من الاصدقاء اللي ناجحين تما، بالك parce que ال cercle تاعي هنا معروف، يعني نعرف ناس، ولكن الناس اللي يعني يديروا فوق مليار في الشهر في chiffre d'affaires، نعرف بزاف تاع ناس هنا. ومليار في الجزائر ومليار في دبي ماشي كيف كيف. مليار في الجزائر يعني تعيش في chiffre d'affaires، ماشي ربح، ربح بالك نقولوا 200، 300 مليون، 400 مليون، ça dépend. يعني تعيش كالملك parce que كلشي رخيص comparé لتما، كلشي، الضوء، الكهرباء، الكرا، كلشي، اي حاجه، القش، الماكله، التحواس، les restaurants، اي حاجه. الواطا لا، الواطا لا، الواطا تما ارخص، تما ارخص بزاف، هنا الواطا غاليين. L'essence، خلينا نقولوا التليفون، الانترنت، كلشي هنا جماعة رخيص. Donc بالك كاين غير الواطا اللي تما ارخص من هنا، I think. Donc voilà، اذا انت مستثمر وراك باغي تروح مثلا دول الخليج، ما نحكي لك على دول الخليج parce que انا كنت فيهم، okay؟ نحكي لك على حاجة اللي عشتها، expérience اللي عشتها في حياتي. Donc ما غاديش نقعد نخرف لك ونحكي لك يعني théorie، غادي نقول لك la pratique تاعي، la pratique اللي عشتها، الحياة الفعليه. Donc هذه هي. Est-ce que ندمت؟ Non، ما ندمتش parce que الندم ما يفيد في والو. و est-ce que يعني كانت تجربه 100% négative؟ لا، تجربه كانت فيها الايجابي والسلبي. Donc انا نحكي لكم، راني نضحك شويه، نحكي لكم، حكيت لكم شوية على السلبيات، ولكن كانت هنا ايجابيات، parce que تما ال niveau تاعي تاع ال skills حسيتو باللي كان ناقص بزاف. باش نصارحكم، يعني سهلة انك تكون الحوته الكبيرة في الواد، okay؟ ولكن كي تروح للمحيط غادي تلاقى القرش وكسموا la baleine، ال whales. ثم كي تكون في بلد كيما في الجزائر، يعني بلد كان شوية communiste، باش نهضروا في الصح، يعني نهضروا محاسن والمساوئ. الجزائر يعني بلد فيه بزاف ايجابيات، ولكن في ال business ميت الدعوة شويه، okay؟ Même si انت بالك عايش في الجزائر تبان لك بلي كاين بزاف صحاب دراهم، صحاب شكاره وكاع، ولكن لا، pas tellement، pas tellement، à part بالك شوية العقار يعني ولا شوية les industriels، كاش واحد عنده usine تاع ياورت ولا usine تاع électroménager، تاع les télés ولا، ولكن يعني الاستثمار هنا مازال شوية يعني حشمان. Donc الامارات، c'est vrai que راح تشوف يعني كل شيء تشوفه high volume، دراهم بزاف، مشاريع بزاف، كذب بزاف، خيانة بزاف، سرقه بزاف، scam بزاف، كل شيء بزاف، كل شيء يعني oversized كما يقولوا. ولكن الحاجة ال positive c'est que المنافسة ثاني اقوى واشرس، ودمرتني باش نتعلم اللغات، نتعلم الانجليزيه، درت contenu بالانجليزيه، دروك راني نتعرف على ناس من كل انحاء العالم، الحمد لله. يعني ال skills تاعي كانوا ناقصين، دروك كيما العضلات، كل ما تخدم عليهم يكبروا. دوك تعلمت يعني ندير vraiment. مثلا marketing نيشان، business نيشان، نبني funnels نيشان، ندير business plan نيشان، الحسابات، comptabilité نيشان، parce que كون ما تكونش عندك comptabilité تولي غير تصرف هكا كيما اللي وريت لك دروك، يعني راح تفلس روحك في اسرع وقت. ثم دائما تتعلم تولي كيما يقول لك closing the book ب l'anglais، شحال ال income، شحال ال outcome، شحال input، شحال output. Donc هذه الحاجة اللي كانت مليحة جماعه. ولكن باش نندم، يعني الحمد لله، يعني عاود rebondissيت وراني bien هنا في الجزائر، وعاود قلعت في ال business تاعي هنا وراني ناجح باذن الله، الحمد لله. Donc ما عنديش علاش نندم، وعلى بالي بلي هذيك 100,000 دولار كي نزير روحي يعني غادي نخلفها، خلفتها déjà. Je veux dire الضر هذاك، la frustration هذيك اللي عشتها، parce que عشتها frustration باش ما نكذبش عليكم، يعني راح نخلفها، نولي ندير 10 مرات المبلغ هذا. ولكن الحمد لله، يعني déjà les chiffres اللي رانا نديروهم هنا فوق 100,000 دولار revenue، كما يقول لك نحوس عليها chiffre d'affaires في الشهر. Donc تقريبا راحت لي الشهر تاع chiffre d'affaires، بصح ماشي شهر تاع ربح، شهر تاع chiffre d'affaires. يعني اللي راني ندير هنا chiffre d'affaires حاجة جماعة وربح حاجه، مش rien à voir. تقلع les impôts، تقلع الكرا، تقلع الخدامين، تقلع ال ads، تقلع بزاف صوالح. Donc هذه يا جماعة la vidéo تاع اليوم، كنت باين partager معكم، ن partager المليح والقبيح. les génies، العباقرة اللي راح يدخلوا في les commentaires يقولوا لي يعني كانت باينة كاع، ماشي باينة كاع صاحبي، كاش حاجة باينة في الدنيا. انت دروك تبان لك بلي كون تروح البرازيل، راك عارف البرازيل كيفاش دايرها، باينه. تفرجت البرازيل يرقصوا كيما هكا، مدامات، واحد يطبل، فاهم، الجبل هذاك، واحد Jesus داير كيما هكا. ايه، باينة في المخيله تاعك، بصح كي تروح تما تحط بيك الطيارة راح تشوف بزاف صوالح ما شفتهمش في اليوتيوب، بزاف صوالح ما شفتهمش في la télé. يعني واحد الافكار، الماكلة كي تذوقها ما عندك حتى idée كي دايرة الماكلة تاعهم، الطريقة اللي يتعاملوا بها مع الناس، الطريقة اللي يتعاملوا بها مع الاسلام، مع المهاجرين. غادي يعني يجوك مليون الف معلومة في بضع اشهر، وراح يعني تشوف البرازيل، هذاك البلد اللي كنت فيه، بطريقة اخرى كاع، ماشي كاع كيما كنت تخيلها. Donc هذه la vidéo تاع اليوم. Donc ما تنسوش جماعه، اذا عجبتكم هذه la vidéo، راكم باغي تشوفوا يعني فيديوهات اخرى من هذا النوع، ما تنسوش ديروا like، share، comment، الى اخره، abonner، دخل في ال Skool community، يعني باش راك باغي vraiment تسمع، اذا راك vraiment باغي تسمع business hardcore، راك باغي vraiment تدخل في عالم ال business، تدخل في Skool community. هذه راح تكون احسن خطوة راح ديرها في حياتك اذا راك باغي تتعلم business. تلاقوا في فيديو واحد اخرى، تهلاو في روحكم، peace.